منبت الأحرار، مشرقة الأنوار، مندتي سندتي وحماه، دمت مندتي وحماه. نقسم بالله تنقول الحق، حق الله العالي العظيم وقرقان الله العالي العظيم والمصحف الله يحميني ويبصرني حتى نقول الحق. واشهد لا اله الا الله محمد رسول الله، هي على الفلاح هي على الصلاح. متفقين على هادشي اللي قلنا. خليني مش القطاع، هضر معايا هضرتي اسكت، خليني سولني كيفاش وقعت الجريمة. اش من جريمة بعدا؟ الجريمة كيفاش غنقود انا، كيفاش نسرح ذاك القادوس، وكيفاش غنقود انا هذيك الامة. كانت الاجواء في المستوى تقريبا، هذاك الشيء اللي حطوا لينا حنا راه ما قريناش كاع شي حاجة الشارع عمرني ما شفتها. شي رسالة لوزارة التربية والتعليم. وكنطلب من وزير التربية الوطنية يرجع لي التليفون ديالي انا. افريقيا خاصوش يتاجل، خاصو يبقى باش يجينا ذاك المرض ديال الايبولا، باش يجي تقعد بنادم شوارع بزاف ديال الشباب ما خدامين ما والو، خاص يبقى ايبولا ينتشر بزاف على الاقل ينقصوا بنادم. عرفت شو الحظيه، شوف كاين اللي مريحه في قهوة حاضي ما قادرش يدير شي حاجة في حياته، ما لاقيش خدمة. اذا المرض ديال الايبولا خاصو يجي للمغرب، هكذا يقدر يفيد البلاد بزاف وغادي ينقص بنادم الهايش ما غاديش يوقع. اذا ايبولا مرحبا بك. رونالدينو راه فريق كبير واي فريق كيتمنى باش يلعب معاه. واش مجوج، عنده شي ولاد، عنده تتبع حياته الخاصة؟ ما مجوجش. ما مجوجش. مجوجش ولكن نعمه. عنده شي وليد انا على حساب ما عارفش. ايوا كيفاش؟ ايوا ما يمكنش عنده ولد. والد ميسي. ما في راسكش ميسي عنده ولد. والله ما في راسي. ايوا اسمح لي. والله لا ما لا في لا لا راسي. تنشك في هذا الحب. لا لا والله ما في راسي، والله ما في راسي. في الامارة ولدو سميتو تياغو. تياغو. ايوا شتي. فوقاش ولد؟ لا ولد فوقاش ولد اخوتي؟ سولنا هيد من انت ولد ميسي الاسطورة. حاجة ديالك ولكن الناس كيستعملوها اكثر منك. شي حاجة ديالي والناس تستعملوها اكثر مني. شنو نقول لك، تقدر تكون الحبيبة ديالي. او ما عرفتش عاوتاني. دابا الحبيبة ديالك كيستعملوها الناس اكثر منك. لا لا ما كايناش هذه، فهمتيني؟ ما عرفتش. كنحتفل به مثلا كنجيب صاحبتي cadeau، كتجيب ليا cadeau، فهمتي؟ انا كنتسنى فيه اكثر ما كنتسنى العيد الكبير الصراحة. عيد الحب هو عيد اغلى شيء عندك في الحياة، اللي تقدر ما عرفت شنو دير عليه من اجله، تقدر تجاهد على شي حاجة ما كايناش من اجل الحب فتاة. علاش؟ سولي هادشي، لان الحب خلق الذكر والانثى، بسبابه يمكن لنا نتجاوزوا بزاف د الحوايج بدون شعور. وكاين حب في المغرب؟ كاين حب، حب الذات. انت كتحتفل بعيد الحب؟ كنحتفل بعيد الحب. إمتى عيد لان الفتاة عندنا ماشي سهلة، يجب الحفاظ عليها، أن الفتاة حساسة جدا. نبغي نختار انا راسي، وكاينين خمسة دريات من هذا المنبر هادو كنبغيهم انا، لا بغات شي وحده فيهم تعزبني حبا في سبيلا في الله، الزواج حلال. سميتها وحده سميتها نهيله، وحده سميتها اسماء، وحده سميتها فدوى، وحده سميتها اسماء، والخامس. المعرض كان عامر اصدقاء كما كتشوفهم ماشي ضحكوا. كتبغى تاخذ كتوبة؟ لا بغا ناخذ فاشر. لا كتبان لي جابها تسركل انت. واخويا جاي يشوفوا التيتيز و les bêtises. او ايهاب في الاخر. غيقتلوه مسكين. لا ماشي خويا ولكن كنعرفو، حشومه عليهم. ايهاب ايهاب الجزائر وتونس خاوه خاوه. فتى احلامي. فتى احلامي بغيت يكون متخلق، يكون اسلامي مسلم، وصافي يكون زوين، يكون تيتيز بحال الفريز. عادل الميلودي وزوجتك جميلة ما شاء الله. وراه الزين كياخذ الزين داكشي ديال وكيفاش الزين كياخذ غا الزين؟ انت زين نتايا. مالك ما عمرك مشي الكور. عارفه هاد القوانين شناهي؟ بحال الا قال لها، بحال كان دايزه شي بنت وقال لها تبارك الله اللحم شتت في الزنقة والدار خاصة، عنده 5 سنين مع الاشغال الشاقة. Mon prochain film, ça va être aussi sur l'islam radical et la femme libre. Et ça me dérange pas de vivre toute ma vie. Et de me traiter d'une prostituée, parce que je suis fière d'être une prostituée pareille, une femme guerrière, qui je suis libre. Oui, je mange du jambon. Oui, je bois de l'alcool. Oui, je fais pas le ramadan. Oui, je m'en fous de l'islam d'aujourd'hui. والله كنخاف الله، كنصلي، كنصوم، كنصدق، بحالي بحال واحد المجموعة كبيرة من المغاربه. بالنسبة للظاهره ديال القبلات اللي ولات منتشرة بزاف، شنو الراي ديالك فيها؟ واش انت معها او لا ضد؟ انا مع بكل معنى، بمعنى الكلمه. انا مع هاد الصفحات ومع هاد الاعجاب، هاد les j'aime هادو، هاد الاعجاب اللي كاينين في الصفحات ديال صفحات الفيسبوك. كاينين شي صفحات تستحقوا الاعجاب، كاين صفحات ما يستحقوش. ولكن حنا هضرنا على الصفحات على الصور ديال القبلات. صور القبلات. واش انت معها او لا ضد؟ ضد، كل ضد، ما غير في متناول الجميع. انا معجب بالرياضة ديال الفيسبوك، معجب بها بزاف من الطفولة ديالي وانا مربي بها. كتعجبني عن باقي الرياضات كال football كال full contact وكال gym parkour. انا معجب بها بزاف، كنمارسها يوميا 3 jours في la semaine. كتعجبني بزاف، هذا هو الشيء اللي خلاني انا من الطفولة ديالي نلعب هذه الرياضه. كيفاش كتشوف داعش؟ كيفاش تنشوف نعيش؟ كيفاش كتبان لك داعش وداكشي اللي كديرو؟ تنتمنى نعيش مرتاح وخصنا المادة ما عندناش. اما بالنسبة لداعش؟ شوية القضية حركة عيانه. داعش عندها الحركة عيانه. اه، حركة شوية عيانه وهذه. عارف بالضبط زعما شنو هي الاعمال اللي كتقوم بها داعش؟ عارف الاعمال، ولكن وهذيك الاعمال اللي تنعملوا حنايا دابا ما تنوصلوش ليها، فهمتيني؟ ما تنوصلوش لهذيك الاعمال اللي بغينا حنايا دابا هاد الساعات. بالنسبة لك داعش، انت كدوي على داعش التنظيم اللي موجود في الاراضي السوريه. اه، تنتمناو نعيشوا ويعيشوا حتى هما ويكون على خير وبخير. شحال في عمرك؟ انا عندي 20 عام. وهذه 15 عام علاش ما قلبتيش عليهم؟ ها لا. فاش كانت كنت خدام، كنت خدام. يلا عاد congé. ما عندي ما نسالك. جميع المغاربة، يا سلام على تساقطات، وأول مرة زعما راه البرد قتلني الثلج. عجبتني، كلشي فيها مزيان وانا فيا البرد، ودابا راني كنحيد عليا البرد، الله يا ربي. شكون هو بان كيمون؟ بان كيمون، بان كيمون هو اتحاد الدستوري، انت مزيان عمو. لو كنتي وزير اش كنتي دير؟ شمن وزارة تشد؟ العدالة والتنميه. وتخلص الدعاره وتحافظ على دائرة على دائره. حرارة زائدة عن اللزوم، نلتمس أن المكيف يخفف علينا شوية ديال ضغط الحرارة. لكن هما هذوك التقنيات راه شافوا ال marché اللي ديال فرنسا ديال السلومات اللي تعطى بالميا الميا الميا قلنا ليه الخيا بالمطا بالمرسى اللي غادي تكون اكبر مرسى افريقيا، وغادي يجيو المستثمرون هما اللي غادي يجيو. البرلماني يساهم في صندوق للتقاعد، يعني كيأدي شهريا المساهمات ديالو باش ما يتخرج كتبقى له داك 2 فرانك، 2 فرانك هي راه ماشي شي حاجة. برلماني 2 فرانك. 2 فرانك. عباد الله، شنو دارت حكيمة الحي؟ انا كنخدم 22 ساعة في النهار، انا فضيحه، فضيحه، شي واحد ديال شي واحد. ما ولا كان une star internationale. الله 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 الله، لا هاد الاباحة اللي قلتي ناوية ديريها. شنو هي؟ نغني في des vidéos اخرى، نوصل الانوثه، نوصل التعبير، نوصل الصوت الزوين، وعلى الله تحن فيهم هاد ال chanson. يلا قول لينا شي حاجة نشوف. يا طيبة، يا طيبة، يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا. زيد، ما عجبك الصوت يا سيدي القاضي؟ ما غنشوفوا، الجمهور هو اللي كيحكم، انا لا، بيني وبينك. بيني واش ما وبينك. سمعتيش رنا؟ ما سمعتيش كاين مقام؟ واش فيها شي عيب اللي طلبت نكون une star؟ واش فيها شي عيب اللي بغيت un coptère ديالي بوحدي، نمشي لتايلاند، نمشي للبرازيل، نمشي لميامي ب coptère بوحدي؟ كنشوف داكشي كيبان لي بيض بيض بزاف. كان صاحب انا الطيارة اللي طاحت، قلت له طاحت الطيارة دخلت الارض، قال لي سير هرب عندها، قلت له ما نهربش، وهو هرب، هو طال النص وتبعته انا، هربت قربتها ورجعت كنهرب، خلعت، سمعنا الصوت تزعزعت، انا تخلعت. مواقع الكترونية كثروا لا؟ ما عمرك كثروا، ولكن كثروا بسبب الزينه. كلما كانت الزينة ما غاديش يبدا الانفتاح ديال اليوتيوب وال électronique وال informatique بصفة عامه. علاش انت هي السبب؟ علاش انا السبب؟ درت ال buzz وخليت ال public marocain parle pour moi. Elle a rêvé sur جامع فنا avec Momo sur copter. Et voilà, وتنتمنى le Maroc elle va sera plus que avant, plus que maintenant. ان شاء الله، وعلاش لا؟ الحمد لله le Maroc il active، غادي القدام. كرا كان عندي مع الفرنسي، كرا في المدرسه. Oh. No, you don't sing. Tell me you.